اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو تعرفوا شو روم، بس في واحد هيك عباله، يعني كيف تفهمكم اياها، عباله انه او ما بعرف هو اصلا انه رفيق هو، وانا ما بعرفه. شو قال لي؟ قال لي انا بتحداك انت bot يا bot. انا هون جنيت، قلت له انا bot؟ قال لي ايه انت bot؟ قلت له ماشي. لا ثاني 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 يا معلم، انت فهمت اللعبة غلط، انه هي كارات مش مش M 24. الو اللعب كارات. لعب كارات يا حبيبي، يعني اذا بتعرف. لا يا الغدر. يا جماعة أنا مش هعطيه ولا فرصة. استنى بس خليني يفهموا إنه اللعب كار. لا هذا ما بيفهم، جحش جحش، حتى مسميه حاله فرح، يعني مشان شو يخرف البنات. وبس لو بلاقيه أنا. أنت يا حمار يا حمار، ليش عم توس؟ ليش عم توس؟ ليش عم توس؟ قوصت، ما احنا بنلعب. لك ايه ايه، بس ليش ما حطيت كار؟ خلص طيب. ليش ما حطيت كار؟ ما هو نفس الكار هذا يا زلمة. لا ال M 24 هو. لا والله هو. ايه. لا من ناحية. طب فجر حالك، فجر حالك. لا ماني ما عندي ال M 24، بس يلا يلا ما عليك، يلا روح. ما راح اعطيه ولا فرصة شباب، اصلا ما بيستاهل فرصة صغيرة، ما بيستاهل. هذا شو عم يسوي؟ لا تتحدى، بتحدى. لا هو قال لي انا بدي اتحداك، انا راح بلعك. انا هون يا ولد، خليك لا تنهان باول عمرك. لا لا لا، جحشنة جحشنة جحشنة. انا ميت. انا بيك. صار يحكي شروي غروي. هاي حلو، اسمعوا علي يا حبيبي، هاي بتسويها على رفقاتك، بتكون عم تمزحوا، بس عملك المستودع بال sniper لا تسويه، بالكار بالاحرى. اوه والله لو ماني محرك حالي كنت فتت. يا الله فتح scope. يا حلو. حرام. شو معلم انبطاحة السحلية؟ اجلس، دوختني. ما هيك؟ انت يا حمار يا حمار. يا جماعة يعني قلت له انا كار انطرش يعني. Marked a location. بعرف رح يغدرنا، ممكن ما تنبطح لانه انبطاح لحالي. اجلس، دوختني يا زلمة. ليكو قد ماني مروق، sorry، قد ماني مروق عم باكل وانا عم بلعب. ويلي هيك بيجيني من هون يا حبيبي. الله، هاي body body واكلها هيك، شلون لو روهيد يا اخ كيف رح ينهان. bro انا مشكلتي اني بس لما اكبس هاي بيفتح scope، عرفتوا؟ لا ليك الغدر. حلو، اسمعوا لي، مو انا الذي اهان يا صغيري. Marked a location. Marked a location. يعني مش يعني لا تهايط مرة ثانية. ثاني شباب قولوا لي كيف بلغي هاي الميزة لأنه دوختني. يا الله لا عن جد دوخت، ما عم بمزح. يا الله والله بدي احكي كلمة ما عبالي اخذ عليه copyright. شفتوا؟ بلش يخاف. صدق معي هدايا هينك فيها. هيك انا وين بروح؟ يا الله. يا اخي كيف رح ينهان؟ انتوا لو بتشوفوا انه كيف انه انا وخلاص، يعني انا خلاص، يعني انا مدمر السقف، يعني حدمرك. Killing spree for the blue team. يعني عرفتوا؟ انا هيك صورت الفيديو، والله لو مو حاكيك انه ما يعني ما كنت صورت. صعب. لا هي ممنوعة ممنوعة. Enemy down. Cover me. شباب وصلونا 100 مشترك، ما ضل غير 5 مشتركين. Reloading. حبايبي والله انتم اللي بتخلوني استمر. تعليقاتكم الايجابية استمر واستمر والله، كثير ناس بتكتب لي استمر يا بطل وهكذا. Cover me. حبايبي والله انا يعني انا لولاكم ما بعرف 30 شو أنا. seconds left. هيك والله خايف عليه انه ينهان هو، عرفتوا؟ نا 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 نا. Marked a بس خليني location. اشيل ناقصاني وقف لعب، هيك وقف لعب. ايش انا حنرجيكم ردة فعله. والله العظيم بتهبل معك. مين والله بتهبل معك. خلص هاي الكلمات بتهبل معك وما بتهبل معك حبيبي، هاي انا كنت اقولها لما كنت اخسر. اسكت لا بتتهبل معي ولا شيء، باينك bot ولا تهايط على انا. مبروك احلى واحد، خذ هاي مني لك حبيبي. اطلع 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 اطلع. تعال اورجيك قيمتي. خلص يا حبيبي قلت لك، قلت اسمع، قلت له نلعب كارات، قال لي فات ب 24، تخيل. قلت له نلعب كارات ف 24. شفت كيف الهدية لجتك لقيتها؟ ها؟ ايه من مين؟ مني حبيب. قلت لك يا زلمة، قلت لك بس استنى ل 20 الشهر، مو هلا ل 20 الشهر حبيبي. حبيبي خذ هاي احلى بوسه مني. ليك ليك هات فرح لك يا noob يا bot يا bot، لا تهايط ما تهايط ما تهايط. صح حسام لا تتحدى صاحبي وبس، صاحبي وبس، صاحبي وبس، والباقي كله خط. صاحبي لا لا، ومشكلة شو اني كنت قاعد عم باكل وانا عم بلعب ضده، تخيل انه انا قاعد عم باكل وانا عم بلعب ضده. شايف هذه لا نصيب الخطير، هذا راس لا نصيب. يا رجل ليش انت مش مصدق؟ تعال كم تعال خلاص واحد بتهبل معك. خلاص ولك ما انت غلط. الزلمة ببين من اول مباراة، اللاعب ببين من اول ماتش. انت ما حدا حبيبي. انا كل مرة اجيت كنت بدي اجي لك ساطور، لا حرام هلا بينهان. وكنت هلا كنت عم صور فيديو كمان اقول لك رح تنتشر معلم. يعني طلعني يعني انا طلعني من الروم. ها قل له انا مو مصور فيديوهات، انا مو مصور فيديوهات احيانا لما بدي هين الواحد او فوت على القناة رح تشوف اليوم نازل. شو قناتك يا اسطورة؟ انا بتابعك. okay شباب، هون وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتحطوا لنا شي تعليق ليك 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 على هيك رقصة، حطوا لنا شي تعليق على هذا الصبي المريض. و bye. كان معكم كريستيانو و bye. حطوا like واشتراك واشتركوا بالقناة. حلو like اشتراك اشتركوا بالقناة.